سامية صغير هكذا، شوفوا وجوههم، يديهم، الحوايج، ملابس، طابله والارض. واش يوسخوا الصغار كي ياكلوا وحدهم؟ le corps. ها؟ le corps تاعهم. حوايج الام كي تكون حدا متوكل فيهم كاع. حوايج الام. يسخطوها كاع. حوايج الام. حوايج الام. حوايج الام، حوايج الام. ال corps تاعهم كاع. ال corps تاعهم. ال corps. تفاهمتوا على ال corps، تا هو ال capitaine، ال corps. ياكلوا وحدهم. ها ال corps، قالت لك المديرة وشنو ال corps؟ واش تقصد بال corps؟ رجليهم، السراول. رجليهم السراول. السراول. رجليهم والسراول. 100 الجزائر. لا، الشخص اللي يوكلهم كانت عندكم، ما علاش ما دير هكذا لو كان شاورتها. زعما ياكلوا وحدهم. قلت لكم تتشاوروا، لازم تتشاوروا. تاخذ كانت عندك الام، كانت الام ولا يا خلاص خلاص خلاص.